السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم. اليوم جبتكم هذا ال vlog. على بالكم بلي راهم les soldes والفرحه تاع وليدي اللي ربح الباك. راني فرحانة بزاف بزاف بزاف، عقوبه لوليداتكم. جيت خرجت باش نشري لها petit cadeau وباغي ندير لها حفلة، وقعدوا معايا البنات باغي تشوفوا هاد الحفلة. يا ميمتي كي عييت عيانه le métro. شوفوا البنات هذا يمشي، راكم تشوفوا فيها. ومن حنا نتمشوا parce que جاي طويل بزاف، معاونينا دايرين هذا يمشي ومن حنا نتمشوا فيه. البنات راني جيتكم، راني نقلب الهضرة parce que راني فرحانة فرحانة بزاف بزاف بزاف. راني جاية لشاتلي. دوك تقعدوا معايا ودوك تشوفوا راني ماشية واحد les magasins، كاين les magasins بزاف، وان شاء الله اش نقول لكم. عمري ما فرحت كما فرحت اليوم. C'est la première fois هاد العام اللي فرحت فيه فرحه كبيرة، وعقوبه كاع ليكم البنات. ان شاء الله ان شاء الله تفرحوا بوليداتكم وبرجالتكم وبحياتكم وبصحتكم وبهناكم. شوفوا البنات هادي ها تمشي، ها راني واقفة وراني نمشي، راك تشوفوا فيها البنات. صافي كبيرة. قعدوا معايا البنات ومرحبا بكم، ويلا معايا. هاي هنا وين حبست. عاود راني طالعه هنا. البنات ها la musique باغي نحبس، après نعاود نرجع لكم. البنات هذه فرقه موسيقية. البنات هذه فرقة موسيقية شتوها. مرحبا يا هلا بكم البنات. عييت الدرج ولا اني وصلت. هما les magasins هادو كاع des magasins البنات. قعدوا معايا. البنات هما كاع هادو كاع des magasins، هما touristes. هما كاع دايرين moins 70. اما البنات ها هو شاتلي la ligne 11. عجبتني البنات، كتدير 190 ردوها 114. البنات هذه هي بغات تديها انيسة هذه. Oui c'est bon صايديها. هادو تاع الوليدات الصغار تشوفوا فيهم. هنايا راكم تشوفوا 121 وال magasin الاخرى راه 114. هذا ال magasin الاخرى c'est 10 euros moins cher عندنا. البنات دوك رانا في la gare de Lyon ومرحبا بكم البنات. انا ماشي la ligne 2. البنات باغي نكش دوك المترو باش ندخلو للدار. البنات شوفوا هنا راهم دايرين صندوق. عاوداني طالعه البنات، حنا هنا غير طالعين وهودي، هنا كاع ما كاينش حاجة واحدة اخرى، خصني نطلعوا ونهودوا نطلع. هاني وصلت. قعدوا معايا البنات.